يما محتاج ل 5000 اريد اطلع ويا جماعتي. وانا منين اروح لابوك؟ بويا اريد ل 5000 اريد اطلع ويا جماعتي. تريد 5000؟ هاي 5000. هاولك شبيك؟ ابوي طلبت من عنده 5000 وضربني. ضربك؟ سهل، انا عندي خطه له. شنو خطتك؟ ايش راح تسوي؟ ابوي يدري بيه بفليس وما يدفع الربع، راح اخطفك واطلب عليك فدية، ولا خليه يدفع غصبا عليه. السلام عليكم، شلونك خالي؟ شلون صحتك؟ اليوم احنا مسيرين عليك. قمنا الغرفة الثانية. ابو طنش الله يساعدك. هلا ابو زعبور، شلونك؟ الله يحفظك، والله الولد اليوم سيروا يمي. اها تمام، يعني يمك راحوا. راح اغير صوتي حتى ما يعرفني. ولك اطلب 50 مليون بلكي يعطينا حتى الزوج. الو ها حجي، احنا خاطفين ابنك ونريد ديه 50 مليون لحتى اتركه. ولك انت غيرت صوتك، ده غير رقمك، انتم عند خوالكم ماني جايكم. ولك عرفني. لك تعال تعال افتحني. ولك تعال الحقني. ولك تريد تقط ابوك ابن النعال؟ هاي الفدية مالتك.